عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهاردة هنعمل مع بعض صينية خضار مشكل مع الفراخ. صينية عادية بس بطعم مختلف يعني. هنشوف التكة اللي احنا حطيناها عشان تغير الطعم الصينية بتاعتنا. يا رب بس تعجبكم. وانتوا عارفين ان الاولاد يحبوا التغيير، ونحب يعني كل مرة ما يبقاش نفس الطعم، كل مرة نفس الطعم بنغير لهم. ويا رب بس الفيديو يعجبكم، ويلا بينا نشوف مع بعض هنعمل ايه. نبتدي على بركة الله ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. معانا بصل، انا هنا حاطه 3 صغيرين، لو عندك كبير حط 2، وبرضو على حسب الفراخ وحسب الخضار اللي انت هتعمليه. وهنا حاطه فلفل رومي مع قرن حراق، انا كده عشان اشيل البذر مقطعاه كده. التوابل عندنا توم باودر وبصل باودر وجنزبيل، كل ده معلقة صغيرة، كركم وبابريكا وفلفل اسود هو اللي نص معلقة، وملح وتوم. دي التوابل بتاعتنا. نحط معلقة زيت زيتون، معلقة بس. نحط مستردة، بتديها طعم حلو المستردة للفراخ، يعني بتاع معلقة كبيرة كده. وهريسة يعني على حسب انت، دي هريسة عندي شطة يعني، مش شطة، مش هحط كتير منها عشان ما تبقاش حراقة. بس هنضرب كله بقى، اضربهم كده وهرجع نتبل بيها الفراخ بتاعتنا. شوية مية، انا نسيت احط المية، نحطها بس كده وهنرجع نضربها كده. الخلطة بتاعتنا هناخد نصها نتبل بيه الفراخ، ونصها التاني هنسيبه نتبل بيه الخضار بتاعنا. الفراخ بتاعتنا اهي انا متبلاها، انا عشان لما بغسلها بنقعها في مية فيها سكر وملح وليمون، بسيبها يعني منقوعة شوية وبعدين بغسلها. وبعد ما بغسلها بروح حاطة لها بشرة كده بصل، وحط عليه ملح وفلفل، وبروح متبلاه بيها مدة نص ساعة ساعة على حسب ما نعمل. وبعدين بروح شايلة البصل كده من عليها بسيط كده الحاجة اللي معمولة، وهنروح ايه حاطين التتبيلة بتاعتنا، ونسيب نصها قلنا للخضار بتاعنا. التتبيلة دي يعني لو انت مستعجلة يعني ما أقل حاجة يعني ساعتين ساعة، ولو تبيتيها يكون أفضل يعني. بس أنا هحاول بقى أدخلها في الفراخ كده، أتبل بيها الفراخ، وأنا يعني عاملة الفراخ بالسكينة كده، ونروح مدخلين فيها عشان تتبل من جوه. بس خلاص انا كده هتبلها كلها وهغطيها وهسيبها في التلاجة. انا كده هبيتها، هخليها يعني بالليل، وبكرة ان شاء الله هنعمل مع بعض الخضار بتاعنا. الخضار بتاعنا انا استعملت الجزر وبسلة وبطاطس، وانتي ممكن تستعملي اي خضار عندك، ممكن تحطي فاصوليا، ممكن تحطي كوسة مع البطاطس والجزر، يعني اي خضار متاح عندك انت بتحطيه. دلوقتي انا هحط عليه التتبيله اللي اتبقت امبارح بالليل لما انا تبلت الفراخ. هحط عليه التتبيله دي واخلطهم مع بعض، بس انا ازود عليها معلقه صلصه بس لا غير، يعني مش هكتر صلصه فيها.
واخلطهم مع بعض ونحط الفراخ فوق منها، وهنشوف بقى الشكل بتاعها قبل ما تدخل الفرن. كده شكل الصينية بتاعتنا بعد ما حطيت لها التتبيلة، وحطيت الفراخ فوق منها، وبرضو صبيت على باقي التتبيلة من فوق الفراخ، وحطيت سمنة، حطيت سمنة بلدي، يعني حطيتها من فوق كده عشان انتوا عارفين مفيش دسم حطيناه غير شوية زيت زيتون. كده انا هغطيها بورق زبدة، انا ما حطيتش مية كتير، وحبة تتبيلة اتبقت مني ورحت حطاها، حط لها شوية مية وحطيتها، انا كده ما حطيتش مية. كده نغطيها بورق الزبدة وبعدين ورق الفويل، وهدخلها الفرن. وهي بتبقى ناشفة، ما بيبقاش فيها صوص كتير، هي بتبقى زي التورلي كده، ما فيهوش مية، ما فيهوش يعني صوص كتير يعني. لو انت حابة تبقى فيها صوص ممكن تحطي مية يعني. كده هغطيها وارجع نشوف بعد ما غطيتها. غطيتها بورق زبدة زي ما قلت، وغطيتها بالورق الفويل. هحطها على البوتاجاز من فوق شوية كده لغاية ما تسخن، يعني تقلب عشان ما تاخدش وقت كتير في الفرن، وبعدين ندخلها الفرن ونشوف مع بعض الشكل النهائي بعد ما تستوي ان شاء الله. كده بعد ما طلعتها من الفرن سخنة، هنشيل الفويل بتاعنا. ورق الزبدة بتاعنا ده كده، هي كده استوت. شفتوا انا ما حطيتش ميه كتير، بس هي عملت الخضار نزل ميته. بس هنا انا عامله هنا شويه زبده مع كاتشب، هندهن بيه الفراخ بتاعنا الوش بتاعه عشان يتحمر. بس انا نحطها تحت الشوايه تاخد اللون الحلو كده الفراخ بتاعتنا كويس كده. صراحة ريحتها مقولكوش، طعمها جميل اوي، شكلها الريحة طالعة حلوة اوي. بس كده هدخلها الفرن ونرجع مع بعض نشوف شكلها النهائي. معلش انا قبل ما ادخلها الفرن تتحمر الوش بتاعها، انا حطيت زيتون، نسيت اقول لكم حطيت زيتون وحطيت ليمون، يعني ليمون ترنشات ليمون، مش مخلي الليمون يعني ني كده، حطيتهم وهدخلها الفرن تحت الشواية وهطلعها ان شاء الله. الشكل النهائي بتاع الصينية بتاعتنا، يا رب بس تكون الفكرة عجبتكم، وسهلة ما فيهاش حاجة، وبيبقى فيه تغيير، يعني الواحد يحب يغير، ما يبقاش دايما نفس الصواني نفس الصينية، يعني الطعم الواحد يحب يغير للأولاد. ويا رب بس يكون عجبكم، ولو عجبكم الفيديو طبعا ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك، واللي ما اشتركش يشترك ويضغط على زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.